إذا ماك مشترك بالقناة اشترك وطيل لايك حتى يوصلك كل جديد. طبعا أحد المتابعين طبعا تحياتي له معلق قال سيف انت خبرتنا يعني تقول راح أبيع الطيور ذني، ومرة تقول راح أروح تركيا صف أموري وأرجع. أنا من قلت أبيع ذني الطيور يعني أقصد حتى من أروح أجيب غيرهن، يعني هذا أنا ما مستقر عليهن، أنا جبتن والله على مودكم، على مود حتى بس نصور ونقضي بين وقت. وذني أصلا يعني نقدر نقول كلهن جد بلاش، يعني ذني طيور كلهن بلاش جدتي، يعني ما مشتري لحد الآن أنا تيك. أصدقاء هواية، هاي الطاني الزوج، هاي الزوج يمشينو وصار هالقد. فحبايبنا خلينا نشوفكم شنو جتنا وشنو ضانا النوم. يعني المعلومة انه طيور ذني ينباعن، حلو، طيور ذني ينباعن قبل ما اروح تركيا. حتى ايش قد اظل بتركيا، اسبوع اسبوعين اقل اكثر من اجي. اذن هنا يمردون، يعني هذا اخويا ما يعرف الهن. فاحط فلوس بجيبي ومن اروح ان شاء الله وارجع بسلامة نجيب لنا سطح مرتب، لا اكثر ولا اقل، حتى للتوضيح بس يعني. هذا الحبري، هذا فحل، وهذا طيرته. طبعا هاي مو الي مال قرايبي، اشتريت لي يعني من صاحبي. وعندك هذا الفرخة الباكستاني، وهذا الحبري عيون بيض، انا انطاني اياهم هدية هذا همين. ذني حبايب يطير كلياتين عدا هذا الايراني، وعدا ذني الزوج الحمر، وعدا هذا ذني كلهن سطح واحد. هسه تقول لي شلون سطح واحد وانت كل منطقة اياه هدية؟ هسه اقول لك شو. ذني كلهن نطانية من شخص واحد، يعني الشخص يعني كلهم كان سطح واحد بس الطيور مفارقة، يعني كانن يعني هذا لا والله هذا مرة هذا الفحل طيرة، وهذا الفحل كان عند صاحبي، وهذا ويانا ذني ثلاثة كان عند صاحبي. ذني البقية كلهن كل السطح، وذني كانت هم عند صاحبي ونفس السطح، بس واحد بايع على غير شخص فصارت يمه وطاني اياهن ذني الزوج. وعندك ذني الحمر ذني مو من فلوجي جتني، الباقي كلياتن سطح واحد حبايبي. هذا اللي انا قلت لكم لازم، حتى ما شكلته والله، نطيته والله، نطيته الواحد على اساس مكان الفرخات. قال لي سيف والله انا شلون يعني بعد مالي واسبه الطيور، قلت له تريد او ما تريد؟ يعني قال لي والله خليه يمه، قلت له بخليه يمه. والله لا شكلته ولا شيء، وذني الفرخات همين لا شكلته ولا شيء، باعوا ما عجن مي والله. رادين نطور والله دح باع. الدليل انه الطيور ذني ما راح يبقن، وانه يعني ما مستقر عليهن، باعوا الطور وش حاط لهن، يعني ما حاط لهن طور مال ماي كبير حتى واحد يعني مسيطر. وهاي راح ما طلع اسم والله، بروح ابد ما طلعن. هسه راح نطلعهن سويه. هاي ها صدق خل اقول لكم باع. هاي الطار البزك تذكروه كان عندنا، قلت لكم طفرت من فوقها وراحت، رجعتها. ومن لزمني الايراني وين راح هذا الفحل، هم رجع على صاحبه، جبت اثنين سويه. يعني هسه ايش قاعد عندنا ترباع عليه، لان اثنين، لاني اربعه، لاني سته، سبعه، ثمانيه، تسعه، هذا اقول يا 10، 11، 12، 13، 14، 15. 15 تك عندنا تور على ايراني وغيره. وعندنا اثنين حمر لان 17 تك، يعني كلنا 15 تك. ليش؟ لان الزوج راح يروح من عدل. يلا طلعنا شوية يتونس عليه. والله الايراني لا شكلته ولا شيء عجيب، انا يعني متعجب. لحظة حبايب، رجعنا حبايب حتى نكمل الفيديو. طبعا نزلت واستصعدت، هذا راجع، هذا اللي حط قبالنا رجع. وهذا شلون يا جماعة، شلون قبل ما انزل طارن الحمر لان الزوج حطت وين، حطت على البيت اللي هو كان حاط عليه.
طبعا هو هذا صاحبه صار له عنده شقد. هذا صاحبه عليه، هذا صاحبه. طار حطه هنا. المهم الحمر حطته هناك. طارت الحمر جتي شمرت له كم طيره هنا وكان يجي. شمرت له بالله، شمرت له غرابيه والله نازله غرابيه. الحبري ماكو. لا يا الحبري موجود. بس عند الباذنجاني هذا صدق صاير طايح حظ. خبرني هذا قبل شويه طار رجع المكان، رجع للنوب. طار هم رجع واحد عليه هو وطير بالسما معلقين قبطات. ما اعرف نزلن لا ما اعرف. فهن يجن. المهم عندي هذا رجع وعندي هذا رجع. والبقية هنا هذين زوج حمر، ذن الرماني والطير البسود والعنبر سرح. حبايبنا طبعا الطيور اللي اجيبهن مستحيل اخلي طير يحط هناك، يعني لا تصدق اخلي طير يحط هناك. لان اول شي نسوله وبين ترى مطاردات. هاي الطير تحطه هناك حمله مقماط ويحطه ورا الفحله تعلم هناك. وعندك هذا نسل ما جاي يقدر يطير، حطه هناك مجبور. هذا النسل يحطه هناك مجبور. ايش عندك بعد؟ عندك العنبر سرى ما مخرجه زين. عندك ديش الطير البسود جناحه هم نسل، والرمان النسل. بس الحمر عندك مطاردات وهاي. ولان لو ما شافها حطوا هناك ولا يحطن. ان شاء الله خير حبايبنا. هاي ذن هيك طيور يعني ما جاي نحسبهن اي حساب. يعني الطير اللي يروح ما بحاله، والطير اللي يجلد ما بحاله. ذني كلهن ان شاء الله وكيلكم جايبها حتى اصور لكم ونقضي وقت، وحتى لا نقطع والله لا اكثر ولا اقل. ان شاء الله اجيب لكم سطح حلو مرتب. يمكن كملتكم على الحواري، ما كملتكم ما اعرف. قلت لكم 115 تك طيور كلهن مفاولات. يعني من اقول لك مفاوله راد الزوج ب 14 وبيها مجال. يعني تدري شنو بالعواشر وطيور على الهزيمه. ويعني شلون ما تجيبها طيور حلوات، شلون ما تجيبها يعني دبوا عليها. تريد لك طير ما ملبوخ ماكو، تريد لك طير مو حلو ماكو. كلهن صور حبايبنا. يعني حسبتهن على 10 تسوي 550,000. اول شي سعرهن شويه متنق، يعني 550 هوايه والله. ثاني شي عددهن قوي، يعني هذا البرج ما يشيلهن. يعني هذا البرج قد يشيل قابل اذا بدون حل. وطيور ما شايفت حلات ابد ولا مزاوجه. يعني خلاص من مزاوجات. تعال يوسف تعال ابويا. طبعا هذا يسالون علي يقول انت متزوج. ترى انا ما متزوج، هذا اخوي يعني خاف. لان هواي من الشباب منصح لابويا وهاي عباله انه متزوج وهاي. فالمهم حبايبنا، المهم اخوتنا ان شاء الله والله اجيب لكم سطح يعني تتونسون عليه فول. اي بعد شنو عندنا نسولف لكم حتى نسولف؟ ماكو شي يا اخي. هذا الباذنجان اختفى والله. طبعا رجع على صاحبه. هذا راس ودير رجع. شلون شغله كل يوميه جايبيه احنا والله ولا تجيبه. خلي غصبا ما عليه ويجي. هو اصلا طبعا راح قبل 3 ايام. يعني من قلت لكم طارت الطيره وشمرته وراها رجع. ورا يومين كان القى راجع والله. لا شايف دشار لا شايف دنيا، ما لقى طيرته وجهنانه. غصبا ما عليه هو يجي. يلا حبايب راح اقطع الفيديو. اذا اجانا شيء صورنا لكم، ما اجانا شيء الفيديو راح ينزل ان شاء الله. لا تنسونا باللايك والاشتراك. ان شاء الله يوم الفيديو عجبكم. تحيات حب للجميع، مع السلامه.